انا نوجه نداء لانصار شبيبة القبائل، ديروا لنا هذيك تاع معطوب، معليش. ديروا تاع معطوب، ديروا تاع معطوب. ايه. parce que كاين بعض الاصوات ما عجبهاش الحال. كي حنا عندنا مبادرة باش نسميو الملعب الجديد باسم شهيد الجزائر معطوب الوناس. Parce que معطوب الوناس اكبر مناصر تاع شبيبة القبائل في منطقة القبائل. و ce qui nous fait mal، c'est que هذا المغني ومناضل الامازيغية والديمقراطية il n'est pas encore reconnu en Algérie. Il est reconnu en France. كاين 13 rues qui portent son nom. في الكندا كاين une rue qui porte son nom. Mais en Algérie مازال il n'est pas reconnu. هذوك المغنيين اللي يغنيو على الحب ils sont reconnus. معطوب الوناس مسكين الله يرحمه مات من اجل الجزائر. هو اللي كان يقول لنا pour une Algérie meilleure et pour une بصح علاش استاذ مصطفى؟ انا en tant qu'artiste، انا نجاوبك، انا en tant qu'artiste معطوب حقه c'est le sommet، c'est le sommet. C'est bon، c'est bon. ان شاء الله، ان شاء الله، je demande aux supporters de se mobiliser parce que اضعف الايمان on doit réhabiliter الناس معطوب. نهضروا عليها في الاسبوع القادم ان شاء الله.